امي السلام عليكم اخوان، كي دايرين؟ ça va كلشي مزيان ومراني الصحة بخير. والله الا بصراحة تنتوحشكم بزاف. شوف ديك البطولة الحمراء رجع كاع بيضاء، ما عرفت داك الجرس اللي تفعل الجرس اي جديد حشو وصلك انت الاول، تكون انت من بين الاوائل. امي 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 على طرشه. هي بصراحة بيني وبينكم هذا سؤال مطروح، واش كتستحق ديك الطرشه ولا لا؟ انا بصراحة تيبان ليا بلي كتستحق، حيت غيكون هو déjà خلق مع حوار، déjà هضر معاه، déjà تواصل معاه، déjà قال له هادشي راه بنيتي، راه هادشي راه ما خدامش، هادشي، ولكن ما كتسمعش داكشي. علاش شات هذيك الطرشه من حيث لا تحتسب. عرفتوا اش قال طارق بن زياد اللي بغى ينقذ البحر؟ ايها الناس، اين المفر؟ البحر وراءكم والعدو امامكم. صح، ولكن قالها بالشح. ابويا ابويا وعباد الله، لحظة ومثل البحر تيغير ديال النون، العدو غار قدام النون، اور دار النون، غار صبرت المعقول، غار صبرت المعقول. انا بصراحة والله الا هذا الممثل هذا الا صراحة كيستحق واحد التشجيع وتيستحق شي جائزة ديال الاوسكار في مجال التمثيل. عرفتي الوحيد الوحيد الوحيد، شوف بصراحة ما نكونش غير انا، غتكونوا حتى نتوما الوحيد اللي كيتقن الادوار ديالو وتيخلق واحد الضحك، راه اللهم بارك، قسما بالله اقسم ما تنتفرج فيه تنضحك من القلب من القلب من القلب. احب الرسم. انت واش تحب؟ واش تحب؟ نساء. تحب ترسم ولا الرياضة؟ حبت الرسم ولا الرياضة ولا الفروسية ولا هذيك الجيتارة؟ نساء. نساء. النساء. لا لا لا، نحب النساء، جاهم نيشان، فهمتي؟ بصراحة شوف اصحاب ديال المتلازمه ديال اسم ديال التوحد صراحة تيكونوا صريحين في الحياة ديالهم، ما غادي اجوك ما حتى شي حاجة من داك الشيء. واش نيشان؟ نساء نساء، راه تكونوا عاقلين على واحد حتى هو بحالو دار واحد اللقطة اللي انا سمعت بنتي، ولكن بنتك علاش ما بغاتكش دابا حاليا؟ نهضر مع بنتك. لانني انا ليس قد المسؤولية، فانا ملي كانت عندها السنين انا ما رحمتهاش وما عطفتش عليها وما عمرني سولت فيها، الا ملي كانت كتقرا في المدرسة الابتدائي كنت كنزورها بالمدير، وملي مشات الاعدادي كنت كنزورها، وملي مشات ال lycée كنت كنزورها، ولكن كنزورها بالعنصريه، كنسبها وكنعايرها وعندها كلام السوء. انا كنقولوا في رايي العام امام العالم بان بنتي انا ما درتش لها حتى شي حاجة اللي زوينة. ولكن بنتك شنو اللي خلاها مشيتي عندها لمراكش؟ هي استاذه اللغة الفرنسية. اللهم بارك اللهم بارك. في المنزل ديالها. بنتي انا ملي مشيت وشافتني عطات امر التعليمات للزوج ديالها بان الاب ديالي ما بغيتش نبقى نشوفو، شوف كي دير ليه تتصرف بحالو. ولكن الزوج ديالها جزاه الله خيرا من الله، تهلا فيا وغداني ووكلني وداني للمحطه ومشيت بحالي. مشيتي بحالك. ايه. اشنو الرسالة اللي بغيتي توجهها للبنت ديالك؟ انا الرسالة اللي بغيت نوجه ديالي، انا بنتي ما كنتش مسؤول عليك وما كنتش مسؤول حتى على امك في الحياة ديالنا. اليوم بنتي راني اب ديالك، لان بنتي تتزوجتي بلا اذني انا وقريتي بلا اذني انا قبل الوراق، وانا باك لويزا عبد الله. اليوم بنتي اميمة، اليوم راه دنيا وغدا اخره، وبالوالدين احسانا. كيف يعقل انني باك جاي في الليل وغادي بلاد بلاد وناعس في الزنقة باش نبحث عليك ونبحث على الزوج ديالك اللي ما كنعرفوش؟ والحمد لله ربي كمل عليا باش انني لقيتك وجيتي عندي مباشرة في السيارة، انت الزوج ديالك ولحتيني، ما عنكتني تتعنان، ما عنقاتنيش بتاتا. بنتي شافت فيا واحد الشوفه خايبة، بقى فيك الحال، بقى فيا الحال، ضرني لانني انا اب. انا ما نقولش راني تعاملت معاها مزيان ولا درت ليها ولا كسيتها ولا صبتها، انا كنقول الراي العام انا ما درت لبنتي والو، ولكن في المجتمع وراي العام راني اب. تطلب انت السموح من انا كنطلب من الله ومن العالم. وهي بصراحة الاخوان، انا باش عجبني هذا السيد هذا هو انه تيعترف على داك الشيء كامل اللي دوزو على بنته، وفي نفس الوقت تيقول بلي انه ما كنتش مسؤول عليك ولا على الام ديالك، وفي نفس الوقت تزوجتي بلا الاذن ديالي، وفي نفس الوقت كملتي قرايتك بلا الاذن ديالي. هو في اخر المطاف كيتسنى ان بنته من بعد هادشي كامل، من بعد السبان ومن بعد المعاملة الناقصة تيدير معاه، هو تيقولها. كيتسنى انها تجري عنده وتنسى داكشي كامل وتجي تعلقهم. واش تلفتي ولا باك؟ واش تسحب لك حتى 2024 هادي السي استاذ ديالنا؟ الحمد لله بعدا طلع فيك راجلها غداكو شد لك القار. واش déjà هزيتي السلاح الابيض على شي واحد؟ السلاح الابيض، السلاح على من؟ الحولي. والله العظيم الا صراحة الحماق مع دخول هذا وحق الله. انا تيبان لي شوية بشوية بدا يعني تيكبر في الكاريزما ديالو، فهمتي، ولات عنده واحد البصمة قوية في المجتمع، ولات عنده الراي، يعني ولات يعطي الراي ديالو الكلمات ديالو من بعد ما قمع ديك خيتنا. ما بديناش اصاحبي، راه ديال البداية، راه مازال. تبارك الله عليك. البنش الله الا بنج بالله بسخوات. واو طاحوا لي النضاضر. واو ناري على بلان. شوف بيرجع لي ناري، ما على بالوش بلي انه راه داك الورد راه قدموا لي عطا ليه كهدية. شتي هاد الناس الكبار، احسن جلسه ممكن تجلسها في حياتك وملي غتجلس مع شي راجل كبير في العمر، تقدد يعني تقدد جدك تريح معاه، تحاور معاه، تخلق معاه حوارات من زمان يدوز في حياته. صراحة كنحس بواحد الراحة نفسية زوينة بزاف، وكتبغي تصنت ليه ما كتبغيش تسالي والله. ناري على الله. زيد شي وحده اخرى. والله الا زادها بالله. امي الحباب سخيت هاد المساس هادو، شتي هاد المساس وحق الله العظيم الا راه هما من السلالة ديال النمور والاسود والقطط داكشي كامل، فهمتي. هما تيبقاو هما الاخرين، هما الاخ داكشي، هما داكشي علاش هما حاكمينها، راه حاكمينها، هما حاكمينها. المهم الاخوان هنا كنساليو، تبارك الله عليكم، احتراماتي لكم بزاف بزاف. تشاو.